عسلامة، مرحبا بكم. الفيديو هذيا تكمل الفيديو اللي شفناها المرة اللي فاتت تاع le lien de partage personnalisé. كان ما زلتوا ما تفرجتوش فيها، donc امشيو تفرجوا فيها sur la page YouTube نتاعنا Oriflame Tunisie، ويجوا نشوفوا مع بعضنا شنو هي الحاجة الجديدة. أول حاجة نحط ال code وال mot de passe نتاعي، من بعد نمشي ال réseau، من بعد les outils business، liens personnels، ونمشي ل e-catalogue، lien de partage والا lien de recrutement. الحاجة الجديدة اللي زادت هي télécharger le code QR. اول ما ننزل عليها باش télécharger لي هذايا اللي هو QR code. وقت اللي نسكانيه يهزني sur le catalogue تاع Oriflame en utilisant le lien de partage personnel نتاعي اللي déjà انا عملته. وكيما نفكركم، اذا كان ما شفتوش تنجموا تمشيو تشوفوا في الفيديو اللي قبل هذايا، توريكم كيفاش تستعملوا le lien de partage، كيفاش تصنعوا plutôt le lien de partage personnel نتاعكم sur le site Oriflame Tunisie. Donc ال QR code هذا لشنو يصلح؟ كيما قلنا، تسكانيه يهزك sur le site، واي عبد يسجل à travers le lien هذايا il sera assigné ليك انت، معناها باش يتسجل تحتك انت même si ما عندوش le code sponsor نتاعك. شنو هو الحاجة الباهيه الاخرى اللي تنجموا تطبعوه؟ مثلا في stickers، اوراق يلصقوا كيما نشوفوا في الفيديو لهنا مع بعضنا، تنجموا تلصقوها في اي بلاصه، واي عبد donc يسكاني، donc يمشي لل site يشوف الكتالوج تاع Oriflame، يقيد تحتك انت en utilisant le lien هذا. الحاجة الثانيه، تنجم مثلا تحطوها في ورقة prospection، تنجم تحطوها على les réseaux sociaux، على page Facebook، على الانستغرام، اي حاجه، اي بلاصة تنجموا تستعملوها le code هذايا. وكل واحد bien sûr عنده le code personnalisé نتاعو هو. الحاجة الثانيه، donc احنا نتوا لهنا في site Oriflame، donc كي نديكونيكتي توا باش نرجع لل page d'accueil، تشوفوا لهنا sur le lien فما store égal و le code consultant، ال code هذاك باسمي انا. Donc فما لهنا هذا اللي نكونيكتي بيه، هذا ال panier، وفما les deux هذوما. كي باش ننزل عليهم باش تخرج لي le pop-up هذا باش يقول لي راك دخلت على store personnel نتاعي انا بهذا الكود نتاعي، donc اذا كان تستحق حاجة رامي نجم يعاونك. Donc ولهنا فما icône فيها l'adresse email. Donc اذا كان لهنا خليني نعمل حاجه، باش نعمل copier le lien d'adresse email، خلينا نحطو لهنا، نعملو coller، وتشوف donc هذه l'adresse email نتاعي. والا كي ننزل عليها tout simplement تمشي تحلي l'application تاع الايميل. كيف كيف في التليفون نفس الحاجه. Donc باش يسهل ال contact ما بينك انت وما بين ال partenaire، plutôt le client potentiel نتاعك. Donc, activez le lien de partage personnel, essayez de profiter. ونخليكم مع الفيديو هذايا تفرجوا فيها باش تفسركم كيفاش تنجموا تستعملوا فيها ال QR code d'une manière très efficace.